أدس ناي تجارتهن مانم تجراويس كونتربيت جبر الله عدية أبتاع ناي سلطان ناي موسان كعا بعل وسينو بعل كتف اللي هو من تجراوي تايدات الله أسخاها دقال زوسنا اللي يخم تطفو دقالين أمني دقالا أين أمن كاي دقالو يخم لكم الله واه تاي معاتو ما عاد زي تفولت لك عطارو كما غيركم توصلوا النار طفاتنا نخندي صرنا نبرنا خفلكم ገንዘብኩም ትውዱን በር አይተምልጥዋይ ገንዘብኩም ትውዱን በር አይተምልጥዋይ ናፍቲያወኩም ናብዚያወኩም ብቲያወኩም አይተምልጥዋይ ለካለሁ አይተምልጥይ ኣብ ታሕቲ ለለ ትዲፍ ተፈጠረኻ ሃመ ገትር ሕዝ ከምዘለ ተፈጠረ ጀነራል ለኒ ገለለኒ ተል ክድርገም ይዝ ጀነራል ይለካለሁ እዚ ባህላው ጀነራል ጓሳ ከፍት ነበረ ከምልፍ ሳማንጅ ስደለ ረሳሕ ትማል ጸሓፎ ጽሑፍ ሰላም ጸጥታን ቢሮ ሲዝ መርح እሱ ይጽሕፎ ሀገረሰብ انت قاعد تصرف له مالتي تقارد شط للسيو كغوس عايخ عيب لك الله كغوس عايو تقوم بيحو لك ملخ تقاري يقركيتولي لك ملخ بمنم تامر يقركيتولو لمنم جغنا يولخمي بعلخمي خم جغانو تقارو تقراواي بعل خا جغنا لني خمس يتبال جغانو غفلي خبرتهم فلي كبر للوم تقار نارس حدخد ጉጅለ ክርስቲያን ለወይ ለካለሁ ክርስቲያን ከነቅ አለው ወዚ ጨናዊ ከመል ደብረጽ እንደለ ጋጋዕ ክሰር ለው እዛ አጣርት ሰበይቱን ትሰር ለው እዛ አጣርት ጓልዛ ሾርሙጣ ማለት ኩለን ንዕል ዘጣቅዕሎ ወድ ተንበን ኮይኑ ተንበን ድኽድለሎ ክህነቅ አለው ወይ ለካለሁ ወድ ተንበን ኮይኑስ ተንበን ክሕዱ ናይ ደቃሉ عوالون سرقتي ليواو جونتا ناتهم حشكر دهونه أبزياتك حنا قلوا ودي شرا خوينو نزي جونتا زي دقف أنا أتري أشرا ما نعم زي دقفهم يلي كام تجأز موصيو أشرا للو دك شرا بلوم أنا بلك بلوم أبغى زخمي تعرفوا للو بحاف بلوم إذا أنا أتري نعنا ولكاي أترينا ودي لعنا إلى آخر ما حزي هو أجي وردي ولا يسرد كريكم حتى مع الفجم كبله يسرد ده لو جزانا نعدنا استيسرد ده حتى تلسك أما حداري مرت بارت ما حدارك مرت أو عدي تراي يترف لزي عوالا زيناي دقال بارتي خوني مالي دم تجارو ستيو عتم تجارو قرطم بالبلعة نجنرال صدقان كرخص عند فوق دولي ثلاثه غزي مكرمو I remember after Pretoria كفرم كله معراويان ون كتحجزنا لكم إلو بدبلوماسي سلتصوعه إذا تجزعنتيو لعلكم تجزع له بعوالكم تجزأسهم بعوال مشفاتكم يخمسهم مسمى ده دبلوماسي تجورسهم عالم كم زي على رئاتنا بناتكم دبلوماسي عالم سنا تقطقطنا بيننا تعرفنا أتاتارخو دولنا ديبلنا خمسة عيلنا بقى بيننا صادقاني مسانا نيرو مسخن دي مليونات دولار سي مسانا بتግራይ نيرو صادقان غبرت السايب لكالله وا شرحኛታት ቆማላት ግን ሻዕብያ ከይጠፍ መልስ ይልኻ كنطفوينا سلازبله وراداتات وردت عطاكم سلازخونه لا تواردكم سلازمصاكم دق وراداتات سلازخونكم نصارقان كتواردو تمكر لكم محاور زرغخم دقال زرغخم دقال فرقم بنشانغول فرقم متكل فرقم سودان استولدو دقالكم فرقم مقله استولدو فرقم اديس ابا استولدو أنت منيا لا محرنيا دوق له أنا وترسحات ناتكم زريد خنا كل رسحي أنا ويبلكم الله دك زاج أنا وتي نسأل كان سكتنا أسوي تخولي ولكم الله أي تخولي
نتودابات عدوات الناسو نتودابات الناسو نتت الناسو أنت برسحات مسمن تطرفوا موت يدفليكم حزي موت يدفليكم لكم بموتكم تفلي واحد ما نمزد حنكم يلي قنوتي تقراوي لا دحنكم مصي تقراوي حزب علي والعكم بعلو حافت والوا دما نريكم حافت والوا حافت والوا دق تنبل لهم اذا تنبل لك كنتيباناتهم خركر بطسخم دربيو بطسخم دربيو ودزا شقع له دبرصني لدمسل شقع له كيتم حروا لكم لهم سمعنا رغي سمعنا ولو شفات كيتم الرحو بليباو كيتم الرحو بقتلت كيتم الرحو تقراوي نمقتال ندحرت زيولو ጨካናት ጨነውቲ ሰብና ጸለሙ ዝውዕሉ አጸለመ ዝውዕሉ አቅም ዘይውለም محفرتي بطعم زحفرو مالتي ارتراويو امان لا سفا ارتراوي لكم الله ابو ابسن عافلو اسفا حيلي يبال ابو سمعنا لله تقراواي او تاكم للو دفليت خيم لخ حزي من يماول للو تاكم نا ارترا امباسادرات نا ارترا سللتي نا شعبيا سللتي ارترا كوري دوم تاي رخيوم نو علماي كاوم سوي محرقن ناتم سللتي نا شعبيا سللتيهم للو اخ نغركم سللتي عطونات عطون كبر حكاي خلي عطون خما جرسو انك عسركا تقراويكو بحيل بوعلكو حيل فطير النار عايزوهم زم دقينا ولم صادقان افتك جمر كلسي هاي ገንዘብ 40,000 ነው ወደልና ወድራይ አዊል صادقان በዛ خرخበና ይለምኒ ዋ ጨናዊ ነው على خبل ታዲኻ ገንዘብ ስለደለይ ልካ صادقان ይለየም ካፍት በጽሕፈት የለኩም ለለው ካብና ሕዋሓት አበይ ከም ዘለክ ፈልጡ መጀመሪያ ሲነሙ ምክንያቱም መጻይደለይዎ ልዕሉኦም ደሐስብ ልዕሉኦም ዝኾነ ሰብ እሶም በቃ ሐሰብቲ እሶም አውራ እሶም ርእሲ ኮሆኑ ስለዝምክሩ ኣብ ትግራይ ቲፒኤልኤፍ ቦታ ትባል ከም ዘይልዋ ጎሩ እስካብ ምርጫ ጊዜያዊ መንግስት ወጢርና ውዕል ፕሪቶሪያ ዝፍጽመሉ ባይታ ክንፈጥር ክንከላለና እዚ ከምኡ እንድሕር ዘይገብር ኮይኑ 50 ዓመት ሙሉ ኔትወርክ መሪሑ ናይ ክራይ ኔትወርክ እናመረሐ ህዝቢ ትግራይ ዓዘቕት ዘእትወ ውድብ ጉሒፍካ ጊዜያዊ መንግስት ምጉሓፍ ኣበይካን ኢዚ ብጣዕሚ ቀሊል ምስማዕ ጥራሕ ይዘድሊ ንዕላማኻ ደሞ ምባል ጥራሕ ይዘድሊ ትግራይ ሓደ ትግራዋይ ከም ቲፒኤልኤፍ ሓደ ትግራዋይ ከም ዘይድግፋ ምግባር እያ ትግራይ ሓደ ትግራዋይ ከም ዘይድግፋ እዚ ሁሉ ልዕሊ ዝኾነ ይኹን ዕላማ ብሕብረተሰብ ደረጃ ኤርትራ ምሕላዊ ብውድብ ደረጃ ተሓትትን ዘይምዃኑ እዚ ሁሉ መከራ ንስኑ ንሪኦ ንረኽቦን ፀግቦን ዘለና ካሊእ ወላ ሓንቲ ምክንያት ይውን ልዕሊ ዝተፈናቐለ ህዝቢ ኣብ ጎድናታት ዝድቅስ ዘሎ እንዳለመነ ዝበልዑ ዘሎ زعبي أجندة كلها يمخ ألم يورو تقرأ لعلز الزربة كان يقول أي محلون يورو تقرأ لعلز سلطان كون أي خل ناي سلطان باجت نزي ولا خليك تمرح زخله عجرجر ما أدن هزبي لا شفت أفكار تطور عدن مرار سلطان أي تدلينها أي لنيو تقول دايجن نساتهم يتقدمي هلونا إيرترا محلاوي يتخالعي هلونا عرسون محلاوي كالي ولا حتى نجار يلن بزيادة أتوم تجري تأفي عند حيلكم مش أتوم كويناس تجري تأي خوينا يتقول كالي حطينا حتنا بزيادة أتوم تجري تأي خوينا ساتم من هاللغة تجري تأي خوينا تعترف حتى تجري مسكوا حتى خوينا نخول زتانا قد ودس صفيح خبر زلو هزبي كتبا مقلن سب عندتان حالفو سلازلو هذا أنا كلاز دل نجار حدا منقسن مفراس زجبر من قصقاس
ጠጠው ይበል ጥራሕ ዘይኮነስ ነዝ ዘድሊ ዋጋ ክንኸፍል ድልዋት ኢና ድልዋት ኢና ሸቃጦ ኹይናት ደለልቲ ኹይናት ሸቃጦ ኹይናት ነጋዶ ኹይናት ኣይሳኽዐልኩምን ካብ ድርጊትኩም ተቆጠቡ ነዚ ዘድሊ ኩሉ ዋጋ ንምኽፋል ድልዋት ኢና ኸደምቲ ተላኣኽቲ ሻዕብያ ጠጠው ኣብሉ ውሽጣዊ ሓድነትና ንምዝራግ ዝግበር ዘሎ ምልዓዓል ሽርሒ ተንኮል ጠጠው ይበል ህዝቢ ትግራይ ውሽጣዊ ሓድነቱ ኣጠናኺሩ ካብ ጫፍ ናብ ጫፍ ከም ንብ ዓሲሉ ወረርቲ መኪቱ ፅንተት ተጠዋቢሉ ትግራይ ናብዚ ኸዚ በፂሓቶ ዘላ ደረጃ ዝበፅሐት ብመስዋእቲ መላምል ቀያሕቲ መናእሰይ ተጋሩ ምዃኑ ዝረስዐ ናይ ውሽጥና ደለልቲ ሸቃጦ ካብ ድርጊቶም ተዘይተቆጢቦም ነዚ ዘድሊ ኩሉ ዋጋ ንምኽፋል ድልዋት ኢና ትዕግስቲ ህዝቢ ትግራይ ንዕቐት ፍርሒ መሲልዎም ኣብ ልዕሊኡ ቸቸናበሉ እናዘረፉ እናነዓቑ እናረገፁ ዝለመዱ ውሽጣዊ ገዛቲ ካብ ሕዚ ንድሓር ይኣኽለኩም ኣይንዕገዝን እዚ ድምፂ እዚ ኣብ መቐለ ዝግበር ዘሎ ሰልፊ ናይ መላእ ትግራይ ጭቁናት ድምፂ እዩ ንሕና ንዕወት ንሕና ንስዕር ዓወት ንጭቁናት ዓወት ንሓፋሽ Thank you.